السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي هاجمتني بعد الفيديو بتاع تركيا وشبكوني لك، لا نحن بنساعد اخواننا الاتراك، نحن الاسد النتر، نحن اول حاجة قبل ما تمش تساعد الناس البرة، تمام، ساعد الناس اللي بالداخل. تمام، ساعد بالناس بالداخل. وما دايره ارجع لمساوي الدفاع المدني في السودان ولا في الخرطوم. انا يكاد يكون معدوم خدمات الدفاع المدني داخل السودان، تكاد تكون معدومه. ما دايرين نتكلم في الموضوع ده، لكن دايره انبهك انك انت الدوله اللي مشيت ساعدتها دي وبتتفشخر. بتتفشخر. انا طبعا بتكلم عن المسؤولين. بتتفشخر انه انا والله العظيم مشيت وساعدتها. ما تغارم بينك وبينها، غارم بينك وبينها. تركيا ثالث وجهه علاجيه في العالم، وانت مستشفياتك ساكن فيها الفيران دواء ما فيها. الناس قاعد تموت، وذاته عشان تموت، عشان تلقى لها سرير تموت به داخل المستشفى بتشتري بقروش. مستشفياتك اسعافات ما فيها. تمام. وتركيا ثالث وجهه علاجيه في العالم. تمام. تعال شوف سدودهم، وتعال شوف طرقهم، وتعال شوف بناياتهم. هم اكثر دوله بتصرف القروش على البنيه التحتيه. انت قروشك قاعد تصرفها شنو؟ انا قاعد تشيل توديها لهم هناك استثمارات. طيب الاستثمارات اللي انت قاعد تشيل القروش السودانيه دي قاعد تمشي توديها هناك عشان تستثمرها في تركيا. لو استثمرتها في بلدك كان قللت من نسبة العطالة. كان قلت نسبة العطالة. اللي قاعدين يهاجموني قاعدين بس فايقين يهاجموني انا في الفيديوهات. كان قلت نسبة العطالة وكنت ما فاضي انك انت تهاجمني، كان تخليني في البعوث، في عواسي البعوث فيها. تمام. الحاجة الثالث، حصل يوم واحد سمعتوا انه تركيا فيها كهرباء اتقطعت؟ لانها الثالث احتياطي في العالم من حيث الكهرباء. سدود مائية شنو، توليد بالطاقة الحرارية شنو، توليد بالطاقة الشمسية شنو، وانت كهربتك بيشيلوها منك طول شهر رجب عشان يجيبوها لك رمضان. ده لو جابوها لك وشربت اللابري باري. ها؟ بتهاجمني ليه؟ قبل ما تهاجمني اعرف انك انت الخطوط التركيه الدخل اللي بتدخله للدوله قدر ميزانيتك، وانت شركه طيران ما عندك. ها؟ انت بتقول في شنو؟ بتقول في شنو؟ قسم بالله انتوا وهميين، قسم بالله وهميين وما عارفين حقيقتنا في سكول. ها؟ نحن الاسد النتر، نحن مشينا انقذنا تركيا، نحن وشاك شاك وواك واك وكلام فاضي، ما عارف حقيقه نفسك. بتهاجمني ليه؟ عشان بقول لك النصيحه؟ عشان بقول لك النصيحه وانت ما عارفها؟ هسه عرفتها. شوف البنيه التحتيه، شوف القروش اللي قاعد تتصرف في البنيه التحتيه في تركيا، وشوف انت طرقك مقلعه، انترلوك ما عندك، ها، صرف صحي ما عندك، جاي تتفشخر. والله العظيم ده كلام عجيب. صلح بلدك واعرف وانت ذاتك لما تجي شوف جوازك، الفرق بين جوازك وبين الجواز التركي. رغم انها دوله بتاعت اخوان مسلمين، لكن تعال شوف الجواز، فرق جوازك من جواز شنو. ده ما احنا ما دايرين نتكلم عن الاخوان المسلمين وليه المسؤولين السودانيين قاعد يحبوا الاتراك وقاعد يحبوا تركيا. ده ما دايرين نتكلم عنه لانه ده موضوع تاني وكبير. فهمتني يا الغشيم؟ مالت عليك قبل ما تهاجمني. اقرا القرى اللي انفخك.